إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا مشاهدينا في قناة طب الأعشاب. واليوم معنا بإذن الله هنحل ونعالج مشكلة الشخير بأقوى وصفة مجربة وفعالة، حيث تعتبر ظاهرة الشخير من الظواهر التي يعاني منها الكثير من الأشخاص، وهي تزعج الشخص المصاب والغير مصاب. وللشخير أسباب كثيرة جدا، ومنها التهابات الجيوب الأنفية وبعض أمراض البلعوم واللوزتين، وأيضا السمنة المفرطة سبب رئيسي أيضا للشخير، وطريقة النوم الخاطئة طبعا. وأول حاجة معانا في الوصفة اللي هنستخدمها النهاردة هي زيت الزيتون. وزيت الزيتون بيكون معايا بالشكل ده، وفي الحقيقة زيت الزيتون بيعتبر من أقوى المضادات الفعالة لعلاج الالتهابات، حيث يعتبر علاجا فعالا لمشكلة الشخير عن طريق القضاء على الالتهابات المتكونة في مجرى التنفس. وتاني حاجة معانا هي زيت الحبة السوداء، وده زيت الحبة السوداء بيكون معايا بالشكل ده، او زيت حبة البركة، وهو من اقوى العلاجات لمن يعاني من مشكلة الشخير، حيث يعمل على توسيع مجالا لدخول الاكسجين وخروج ثاني اكسيد الكربون بشكل اسهل، وانتظام عملية التنفس من الانف بصورة طبيعية. وثالث حاجة معانا هي زيت القسط الهندي. زيت القسط الهندي بيكون معايا بالشكل ده، وهو معروف ومشهور في القضاء على التهابات الجيوب الأنفية ويخلصنا من مشكلة الشخير نهائيا. ودلوقتي هنعرف المقادير معانا، وهناخد كميات متساوية من زيت حبة البركة مع زيت القسط مع زيت الزيتون، وليكن 30 ملي من زيت حبة البركة مع 30 ملي من زيت القسط مع 30 ملي من زيت الزيتون. هنمزجهم مع بعض، نخلطهم مع بعض ويتركوا لمدة 24 ساعة، يعني يوم كامل، علشان يتفاعلوا مع بعض. ثم عمل قطرة في الأنف بوضع نقطتين في كل أنف، وذلك قبل النوم مباشرة. بعد ما نجهز التركيبة بتاعتي نعمل بيها قطرة بوضع نقطتين في كل أنف، وذلك قبل النوم مباشرة. أمر جميل جدا وبيساعد على حل مشكلة الشخير في أسرع وقت. وكمان بننصح باستخدام عشبة البابونج، فهي تساعد على التخلص من مشكلة الشخير، حيث أنها تعمل على توسيع الممرات التنفسية والتي يدخل الهواء منها للرئتين. ويتم استخدامها عن طريق أخذ ملعقة صغيرة في كوب ماء مغلي تشرب مرتين باليوم. ناخد ملعقة صغيرة في كوب ماء مغلي مرتين باليوم. كمان يمكن غليها في الماء ثم استنشاق البخار للاستفادة بشكل أكبر. وبكده نكون وصلنا لنهاية الحلقة. يا رب الحلقة تكون عجبتكم وتكونوا استفدتوا منها. ما تنسوناش من الدعم، لايك للفيديو، اشتراك في القناة. وفي الأخير أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.